السلام عليكم. اليوم غادي نوريكم كيفاش supprimer ou bloquer un contact de Skype. OK, bon, ها ال Skype تاعنا. دروك غادي نشوفو نحوسو الحاجه الاولى على ال contact تاعنا، par exemple هادي لي 25 باغي سيبريموه. دركو نقدمو كليكو عليه، ندركو supprimer، ان شاء الله tout supprimer، ولا bouton droit, supprimer de contact. OK, bon, ها supprimer. ولا بغينا السيد هذا ديرونجانا بزاف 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 وبغينا نبلوكوه، ندركو bouton droit، نديرو bloquer ce contact. C'est bon, السيد دروك راه bloqué. Pour le débloquer, par exemple بلوكيناه غلطة، نروح عند outils, options, filtrage et vie privée، نروح عند utilisateur bloqué ونشوفو اللي رانا بلوكيناه، débloquer. OK.